صباح الخير، ان شاء الله نهاركم زين. جيت اليوم في الفيديو هذا القصير حبيت نقول لكم ان شاء الله عيدكم مبروك، وان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. ان شاء الله يا ربي تكون تعدى رمضان خير عليكم، ان شاء الله ربي يكون تقبل مني ومنكم صالح الاعمال. ان شاء الله تعيدوا وتعاودوا وبالصحه والخير والفرحه انتم والعائلة متاعكم الكل. وبالمناسبة هذه حبيت نشكر اي واحد شجعني من اول نهار دخلت، من اول نهار عملت فيه القناة، و surtout شهر رمضان هذايا اللي كنت معاكم معناها مدة 30 دبارة. حبيت نشكر أي واحد قال فيا كلمة وإلا عمل لي j'aime وإلا دخل حتى هكا quelques secondes الفيديو متاعي. نحب نقول لكم merci beaucoup للناس الكل الجدد والقدم، ونقول لكم مرة أخرى إن شاء الله عيدكم مبروك وكل عام وانتم حيين بخير وديما منوريني.